السلام عليكم، مرحبا بكم معايا فيديو جديد. كي داير؟ لاباس عليكم؟ اليوم بغيت نشارك معكم الفيديو ديالي غديوه خفيفة ظريفة. غندير جنيوحات ديال الدجاج بالخضره في الفران. غندير القزبر معدنوس، الخضر على حسب الخضرة اللي بغيتو نتوما. الفلفله ما كياكلوهاش الدراري، غنطحنها حتى هي، الا لقاوها هكا في الماكلة ما كيبغيوهاش. وغندير مطيشه، هذه التشرميله. الثومه وبصله، غندير الزيت، شوية رومية وشوية ديال الزيت البلدية، زيت العود. غندير واحد الضامه ديال البنه، كلشي غادي نطحنو. العطريه غندير سكنجبير او الزنجبيل، الخرقوم والكركم، شوية ديال الابزار، فلفل اسود، شوية ديال التحميره، بابريكا والملحه على حسب الذوق. وغنطحن كلشي. من بعد ما تطحن كلشي غندير هاد الشرميله، غنديرها كامل على هاد الجناح. ماشي ضروري ديروا الجناح، ديروا نتوما اللي بغيتو، الدجاجة كاملة او الفخيضات. ما درتش الحامض دابا حتى كتطيب، عاد كندير واحد العصره ديال الحامض من فوق منها. صافي غنخلي هاد الشيء يرقد واحد ساعة او ساعة ونص. غنشارك معكم حتى الفول مشرمل على الطريقة ديالي كيفاش كندير ليه. الفول شرملته، هذا اللي كيكون صغيور، كيكون مازال صغيور، كنحيد ليه هذه. وهاد الصغيورين هاد الطريين ما كنحيدهم، كنقسموهم هكا بهذا الشكل هذا، كنحيد لهم هذه الا فيهم الخيط بحال هكا. لما ساليت الفول وعاود تصلتو، غندير شوية ديال القزبر ومعدنوس والثومه، وغنديرو التبخر. دابا غادي نقطع الخضرة. درت هاد الجنوحات في اللاطه، غنقطعها كيف ما بغيتو نتوما تقطعوها، قطعوها. غنخلط كلشي هادشي مع هاد الشرميله هادي. وغنديرها في هاد الجنب. هادو ما كتاخذش بزاف ديال الوقت في الفران. كان عندكم ورق الطبخ ديروا لها، ما كانش عندها غادي تعاودوا تغطوها بشي لاطه واحدة اخرى وصافي. غندير واحد الفلفله حارة وغندخلها الفران. خمرات العجينة. دابا نقرصها. الخبز قرصتو ها هو حتى يخمر، غنغطيه نخليه يخمر. الدجاج هو كيطيب راه قرب، حيت شعلت عليه من الفران الفوق باش يتحمر. صافي طاب، ما كملش حتى ساعة الا ربع. الفول حتى هو قرب يطيب. الفول بعد ما تبخر غندير شوية ديال الحامض مصير، وغندير العطريه، غندير الملحة وشوية ديال البزار الفلفل الاسود والكمون وشوية ديال التحميره والزيت البلدية. صافي هاد الحامض غنقطعو غادي نديرو فوق البوطه يتشحر. وهذه الغدوه ديالي شاركتها معكم، كنتمنى هذا الفيديو يعجبكم. الدجاج شنو ديال الدجاج بالخضيره كيعجب وفول مشرمل، وهادو الخبيزات اللي طيبت معكم كيجيو محمرين. كنتمنى هذا الفيديو يعجبكم، وسمحوا لي الا جا الفيديو طويل. الى فيديو جديد ان شاء الله. السلام عليكم.